المنافقين. النهار اللي باقي يجي عندي شي واحد يقول لي انا المراة الشريفة العفيفة كنخسر الهضره، قسما عظما، قسما عظما يا تندفل ليه على وجهه. اخر مرة يجي يقول لي انا شي واحد انني انا كنخسر الهضره. طالع لوبيا كيدير الزيف، موسخ اللوبيا الحامض، تيدير اللايفات في التيك توك وتيتشبه بالعيالات. السيد داير الزيف وتيخسر الهضرة والناس عندهم عادي، الناس عاجبهم الحال وتيصفقوا ليه وتبارك الله عليه. وانت كتنوض تجرأتي. علاش؟ انا بغيت نعرف واحد الحاجه، فيما كيطلع شي واحد في السوشيال ميديا وكيطلع ليه شوية ال grade، كيطلعوا ليه les vues، كيتجرأ على السلطانه ساريكول، على السلطانه ساريكول. ما هذا؟ ما هذا؟ اش هاد الشيء؟ اويلي، واش ça va pas de la tête؟ واش ما كتعرفونيش انني انا، واعوذ بالله من قلت انا، قادوس حار؟ واش بنادم ما بغاش يفهم انني انا طواليط، انا عندي الخراء في الفم، انا لا احشم، انا مساليه كري، انا مساليه قبي، انا حتى شي واحد. حيد عليا انت يا صاحبي، حيد الكرسي ننضن. اسمح لي نصدق ضربك، انا ديما هكا غا مع الكراسة والمان تنضرب معاهم. علاش؟ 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 ها نقزتي لي انا، ما مشيتي دويتي في ولد الشينويه، ما مشيتي دويتي في البروشه متقوبه اللي عاد غادا نوض لك حتى نتيا اللي فيما ديري شي interview تجبدني. البرهوشه متقوبه السليب حامضه الجناب، فيما دير شي interview الصوت الغليظ، صوتك غليظ، صوتك غليظ، ما عرفنا كي واش رجل ولا مرأة. انت على جنب عطيوني اللوبيا الشارفه الحامضه، ادوي اللوبيا، ادوي الخانزين مهتوكين مشركين مفتوكين محلولين مفتوق، ادوي. كتدوي على سيادك، كتدوي على الاباطره. ها واش اجي بعدا نجبد لك اسرارك، اجي نضرب عليك ضرب، اجي نعاودو للناس شلاح.